سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير الحمد لله. نهار جديد وفيديو جديد يلقاكم يا ربي في احسن الاحوال. صباح النور وصباح الخيرات. كي دايرين مع هاد الشتا؟ تبارك الله تبارك الرحمن. المهم الجو بارد وزوين. ايوا هادشي اللي كاين. المهم بنات، هنايا قبل ما نبدا هاد la vidéo دائما كنبغي نشكركم بزاف بزاف على les likes. كنشكركم البنات، الناس اللي تابوناو معايا من جديد، كنشكركم بزاف بزاف على التعاليق الزوينين، شكرا لكم. المهم اليوم نهار جديد، فقت الصباح قاديت الدار، جمعت كلشي، بنيات مشاو للمدرسة، غير هما البنات راه ما غاديينش يقراو في العشية، حيت كاين الماتش ديال المغرب و كندا. المهم عطاوهم هاد العشية، قالوا على حساب الوليدات، حيت الماتش الاول هبطهم المدير كلشي، بقاو كيتفرجوا في واحد الساحة، دار لهم التلفزيون وداكشي. ولكن دابا قال لك المهم خافوا على الوليدات ملي يكونوا خارجين رابحين المغرب ولا شي حاجة ويبداو يغوتوا، فخلاو لهم هاد نص نهار على انهم غيعوضوا لهم من وراء العطلة ان شاء الله. المهم كيف ما قلت لكم، هنا فقت جمعت الدار، طرفت، قاديت كل حاجة في بلاصتها، والجو غائم ومشتوي، درت واحد شوية البخور ها هو كيف ما كتشوفوا. المهم كاينه الشتي واليوم ها انا اختي غادي ندخل دابا. انا نقيت كيف ما كنوريكم، راه كنوريكم هنايا راني نقيت الدار وكلشي، غندخل ندير الكسكس. ايوا كيف ما تشوفوا انا حطيت هنا الكسكسو البنات، غنديرو بالقديد، كاين غير انا وبناتي، والحال حال سخون ما عرفت منين، الحال بارد البنات. المهم هنايا درت شوية القديد، هانتوما كيف ما كتشوفوا درت القديد ودرت معاه واحد شوية ديال اللحم، ودرت هذا، درت مطيشه، درت البصله، الربيع، درت التوابل كلها. دابا راه هادي هي وقيت هادشي البنات، راه ما بقات وقت ديك المرقه ولا هذا. المهم كتكون كتحطها في الطبسيل كتبرد صراحة. المهم كما قلت لكم، والتوابل درت البزار، الخرقوم، سكينجبير، صافي انا هادشي اللي كندير، والملحه وواحد شوية ديال السمن ضروري، والزيت. المهم ها هو كيف ما شفتوا. المهم اكيد انا هنايا راه غير مركبة الصوت، راه جا رائع. المهم هنا راه كنت صافي كليتو جا زوين، جا رائع. المهم قلت مع دابا البرد هادشي اللي كيصلاح البنات في هاد الوقيته. المهم قاديت هنايا انا غادي نصاوب هذا الكسيكسو ديالنا انا وبناتي صافي. والخضره اكيد راه غادي ندير شوية ديال الخضرة، حتى غادي نوريكم حتى الخضرة البنات اللي نقيت. درت الخضرة قليله ما درتش بزاف، درت غير شوية ديال اللفت وشوية ديال القرعة وخيزو وشوية ديال الفول وواحد الحار ضروري. هانتوما كيف ما شفتوا انا كنوريكم في القرعة وفي الخيزو وداكشي وحتى اللفت. المهم هانتوما كيف ما شفتوا خيزو. المهم داكشي غير قليل، راه حيت غير انا والبنات، وكتعرفوا الدراري الصغار ما كياكلوش خضرة بزاف. ملاك اللي عزيز عليها القرعة، وعائشة عزيز عليها خيزو هكا كتاكلو. انايا المهم كنحاول ناخذ شوية شوية من الحاجة. حتى اللفت هو ما عندناش معاه، راه غير حيت الكسكسو بلا لفت شي حاجة ما هادشي اللي كاين البنات، ما غاديش يعطي النسمه ديال داك الكسكسو. وقاديت هنايا معايا واحد شوية ديال النعناع كنت جبتو، ها هو كنصاوب فيه هنايا. قبضت اصلا واحد الربيع حتى هو راه درتو مع الكسكسو، درتو في الاول، انا موالفه كنخليه هو الاخر، درتو هو في الاول. المهم غنقاد واحد شوية ديال النعناع، هاد النعناع رائع البنات. واحد السيد ولا تيبيع حدانا كلشي هادشي ديال البقوله، كيبيع داك الخرشوف، غير هادشي داكشي ديال الربيع زوين. صافي هنا كتبان لكم الحداقه يا اختي، انا بديت صافي عطيت الماء بزاف للكسكسو، ها هو راه قاديتو هنا، راه درت شي تفويره وقيلا غادي نطلع هاد التفويره صافي. ونسقي ان شاء الله. ها نتوما كيف ما شفتوا، وضروري مع دابا البنيات غيكونوا باركين في العشية، راه غادي نشوفوا غادا نقاد بزاف ديال الحويجات معاكم. المهم غير تبعوا الفيديو حتى الاخر وما تنساوش ال like البنات، ال like ال like. صافي ها هي القصيريه هنايا، ها هو داكشي ما قل ودل. المهم l'essentiel هو انا كنوريكم هنايا في القديد، ها هو جا طايب البنات، راه جات واحد القصريه رائعة. المهم جا بنين. صافي غادي نتغداو هنايا وغنرتاح واحد شوية بما بدا الماتش، ولكن قبل راه خليت انايا ال goûter البنات، خليتهم قاد مصاوب. هانتوما كيف ما شفتوا انا غنصايب هنايا واحد البيتزا. تعرفوا الحال بارد، راه الحال بارد، والكسكسو واخا هكاك راه ما تيشدش، تيبقى تيجيب الجوع. المهم غادي ندير واحد البيتزا غنخليها للعشاء، غنديرها goûter وعشاء البنات، ما غاديش ندير ال goûter بوحدو والعشاء، غندير ال goûter غندير منه goûter منه عشاء. صافي وهنايا كنت عجنت وقاديت هنايا واحد الكيك. انا راه شوفوا بالمختصر المفيد، لان هاد المسائل كلها دايراهم معكم في القناة. انا بغيت نوريكم هاد النهار هذا ديال الشتا اللي باركين فيه البنات وكاين الماتش، فضروري نفرحوا واحد شوية. مبروك عليهم، لان هنايا راه قلت لكم كما قلت لكم راه غير المونتاج هذا راه كنركب الصوت، لان مبروك عليهم والله الا فرحنا واحد الفرحة كبيرة صراحة. المهم كيف ما قلت لكم الفران سخون سخون، لانني غنعجن واحد شوية ديال الخبز. بقيت في هذا الوقت اللي تغديت، وحيت انا ما بغيتش نعس صراحة، ما بغيتش نعس من وراء الكسكسو، قلت ما غاديش نعس، غادا نوجد، ما عنديش شي حاجة اللي غادي نديرو بها ال goûter وهذا. فنت درت هنا كيكة، دار واحد الكيك هنا جات زوينة البنات، وهذا راه كندير دهنتها بشوية ال confiture وحكيت شوية ديال الشكلاط، داكشي اللي عندي درته فوق منها، جات غزاله صراحة. واكيد راني مشاركاها معكم شحال من مرة، غير انا هنايا درتها في هذا ال moule الداير، ودرت من في معاها الكاكاو من في الداخل، ورشيت عليها الشكلاط، فجات رائعة واكثر من رائعة صراحة. وحتى البيتزا البنات ما نقولش لكم جات زوينة، حيت الوقت اللي صوبت فيه البيتزا وصوبت فيه هاد الكيك كنت عجنت وخليته باش يخمر، وفاش غادي نسخن الفران باش غادي يطيب ليا الخبز، فدرت فيها هاد الكيك هادي جات ولا اروع. هنا انا قطعت هذيك البيتزا جات فنه، حيت البيتزا دايرة عائلية، فراه غادي تحط هذا شوية، هذا راه غير شوية البنات، ولكن راه بقات فيها. المهم قطعتها هنايا باش نوريكم معايا. هنا ما غناكلوش لان البنات ما بغاوش ياكلوا ليا دابا، قالك باقي ماما ما فيناش الجوع، ما غناكلو حتى يسالي الماتش. ها نتوما كيف ما شفتوا انا كنقول لكم like جات واعرة. وهنايا ها هو الخبز البنات اللي عجنت، هاد الخبيزه هادي درتها بالزرارع كيف ما شفتوا، كندير فيها هذيك الزريعه والزريعه البيضاء والزريعه ديال القرعة، وفيها ال pavot، فيها الزرارع، فيها زوينة واحد التخليطه جابتها ليا الاخت، جابتها ليا من l'Espagne. صافي وهنا كنوريكم الشتي، وهنا راه صافي لعبوا الماتش وفاز اللي فاز. المهم فزنا الحمد لله، مبروك علينا. ها هو كنوريكم في الشتي وهنايا. يلا الى فيديو قادم ان شاء الله.